طيب هننتقل الآن لل slide الثاني في هذه المحاضرة، بنحكي فيها عن ال memory. ال memory شو وظيفتها؟ It stores binary instructions and data. لمين؟ لاستخدام ال microprocessor. ال microprocessor بتخزن ال instructions اللي هي ال programs وال data وين؟ في ال memory. في ال memory. طبعا اصغر وحدة تخزين في ال memory شو بسميها انا؟ اصغر وحدة تخزين بسميها ال memory cell. ايش هي ال memory cell؟ قديش بتخزن؟ بتخزن 1 bit. مجموعة من ال memory cells شو بسميها؟ register. ال register ممكن تكون 4 bit register، يعني بتحتوي على 4 memory cells. ممكن تكون 8 bit register بتحتوي على ايش؟ 8 memory cells. مجموعة من ال registers together تسمى، بتكون عندي شيء اسمه ال memory chip. ال memory chip. طيب ال memory بشكل عام تنقسم إلى قسمين من حيث ال functionality. في عندي شيء اسمه ال prime memory، أو له اسم ثاني يسمى ال main memory، إما ال prime memory أو ال main memory، وهذا هو ال memory اللي بيكون مربوط ال system bus تبع ال microprocessor عليها، واللي بتحكي معاها ال microprocessor مباشرة. ال other part of the memory يسمى ال storage memory. ال storage memory ال microprocessor ما بتحكيش directly مع ال storage memory. ال storage memory مثلا زي ال hard disk عندك في الكمبيوتر، هذا storage memory. زي مثلا الفلاش، هذا storage memory، انت ما بتاخذ منه مباشرة. ال microprocessor تتعامل مباشرة مع ما يسمى ال main memory. Okay.